فإحنا لو تسمح لنا، إحنا نيابة عن أبناء شعبنا العراقي الكريم جايبين لك هدية بها نوع خاص حتى نحكيها قدام الناس، بس وراها عندي أريد منك عيدية، تسألني شنو العيدية وراها، لكن الهدية ما يلي. الهدية هي القرآن الكريم اللي جبنا لك إياه من مدينة الفلوجة، من أهلك وناسك في محافظة الأنبار ومدينة الفلوجة يهدوك التحية. وجبنا لك عباءة عربية أصيلة من تطريزها ومن قماشها، فيها لمسات الدجف الأشرف وبها لمسات الناصرية وسوق الشيوخ. وجبنا لك أيضا سيف عربي، هذا السيف العربي سيف يعود عمره إلى أكثر من 200 سنة وقطعة نادرة، وكان من سيوف ثوار ثورة العشرين، ويتميز بما يلي: النصل من معدن الجوهر خليط من عدة معادن وكربونات، والمقبض من قرن الجاموس من أهوار ميسان في جنوبي العراق. لم يتم التعديل على نصل السيف للحفاظ على آثاره وخصوصيته، خاصة عليه آثار ضربات لأحد الثوار في ثورة العشرين. الغمد من الفضة العيار العالي 3 قطع مطعم بأحجار كريمة، والجلد من جلد الماعز الجبلي من جبال كردستان شمالي العراق. والسيد حيدر أبو السيوف خبير السيوف وأقدم واحد من خبرائه، وله محل معروف في شارع باب المراد في الكاظمية، قيم هذا السيف وأهميته. بالنسبة لهذه القطعة سيف النصل ماله من معدن الجوهر، ومعدن الجوهر خليط من عدة معادن وكربونات، وهذا السيف تقريبا أكثر من 200 سنة عمره، استخدم بثورة العشرين يعني. وبالنسبة لعمر السيف ذاك اليوم تعتبر ثورة العشرين، يعني هو النصل أقدم هواية من 1920. وإحنا نحافظ على النتوءات والضربات اللي بالسيف لأنه تحكي عمره، يعني أنا ممكن نجليه نسوي يلمع نعدل، لا أي قطعة تعبر 100 سنة، أي قطعة تعبر 100 سنة ما نقدر يعني نتجاوز عليها ونصلحها ونعدلها، باعتبار لأنه يروح من عمرها. فهيك قطعة مبينة مشاركة بالحروب ومبينة ضربات أكو بيها، يعني مشاركة بمعارك ممكن بثورة العشرين وأقدم من ثورة العشرين. الغمد ماله ب3 مقاطع فضة عيار عالي مطعم بأحجار ومطعم بجلد الماعز، واليد مال النصل من قرن الجاموس. يعني الجاموس بحاله من المناطق الجنوبية مال العراق. اي من المناطق الجنوبية مال العراق، وهي كل الأسلحة القديمة، لوغرن غزال لوغرن جاموس، يعني كل الأسلحة حتى اللي عمرها 400 و500 سنة، لأنه هذا القبضة لازم تكون من هاي المادة، ما يصير خشب. فمن يد الثوار في ثورة العشرين إلى يدكم الكريمة نهديكم أنا نيابة أخوكم المواطن أنور الحمداني، نيابة عن كل العراقيين وعن أهلك من قبيلة البوحمدان وسمو الأمير سعد خضير شويرد الحمداني، ونيابة عن كل العشائر والقبائل العربية، تحية لك يا ابن شمر يا ابن العراق الذي رفعت اسم العراق وحافظت عليه. فنرجوك أن تتقبل هذه الهدية التي سيقوم المقاتل النقيب مشاة المتقاعد محمد دلف الملا صالح الحمداني أخوي الأكبر بتقديمها إلى معاليكم. السلام عليكم. معاليك، أني المقاتل المتقاعد محمد دلف ملا صالح الحمداني، الكلية العسكرية الأولى الدورة 77، باسمي وباسم الكل أقدم لك القرآن الكريم لمعاليك بهذه المناسبة، ليحفظك ويحفظ كل قواتنا الأمنية بمناسبة 102 لتأسيس الداخلية. شكرا بارك الله. وأقدم لك العباءة العراقية، ممكن ألبسك إياها؟ ممكن ألبسك إياها لو لأن أنت حامي العراق، فهذه لا شكرا جزيلا.
وأقدم لك سيف ثورة العشرين من أجدادك. بسم الله. لأنك أنت المحارب الحامي المقاتل. شكرا جزيلا. الله يحفظك بارك الله فيك. ويحفظ بارك الله فيك. قواتنا الأمنية، قواتنا الأمنية. شكرا جزيلا. الله يسلمك، الله يسلمك، الله يسلمك. شكرا استاذ انور. الله شكرا. يسلمك. هذه هدية أهلك وهدية ناسك وهدية عمامك والنعم وخوالك منك. كل بارك الله فيك. من كل العراق. فنسألك أول شيء شلون قيمت هذه الهدية من أهلك وناسك، وخاصة السيف اللي هو من سيوف ثوارنا، ثوار ثورة العشرين المباركة من جنوب العراق. نعم. أنا أشكرك جدا وأشكر قبائل أبو حمدان على هذه الهدية. الله يسلمك. وحقيقة يعني هذا كرمكم، ويعني مو غريب على هذه القبيلة العريقة، والأخ اللي يعني قدمها أخ كريم، وإن شاء الله هذه الهدية مقبولة، وشكرا لك ولكل قبيلة أبو حمدان.